الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي وإن الدار الآخرة لهي وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. يا قارئ القرآن ما أحلاك تلك المعاني عطرت دنياك فمن يا ترى حاز الوقار سواكما والله جل جلاله زكاك. يا قارئ القرآن تلك منازل من صنع رب العرش من مولاك جعلت لمن حفظ الكتاب بحقه والله في عليائه علاك. الحمد للرحمن أول سورة 7 مثاني لا نظير لذاك. وهكذا أيها الأحبة الكرام ومن آيات الله البينات عشنا وإياكم في رحاب هذه التلاوة القرآنية المباركة والتي عطر بها آذاننا ومتع بها أرواحنا العلم القرآني الكبير فضيلة القارئ الشيخ علي إبراهيم العطار قارئ جمهورية مصر العربية والمقيم بقفر المدينة بمركز منشأة أبو عمر في رحاب ليل التكريم الأم الكريمة الراحلة رحمة ربي عليها نيابة عن عموم عائلات العكارمة جميعا وعائلات الحديدي والأسر المرتبطة بالصلة والصهر والنسب باسمهم أتقدم بالشكر والتقدير لحضراتكم ولكل من خطى خطوة وجاء يقدم واجب العزاء. أشكر موجات الصوتية والهندسة الإذاعية مهندس أبو الفتوح السيد وأولاده بمنشأة أبو عمر وشكل القصر مشيد للفراشة والإنارة ولأولاد صندوقات الحاج محمد حسن بقرية الرضوان مجموعة بفهات أولاد أبو عكرم متر عماد عبد العال عكرم والمتر سامي عبد العال عكرم المقيمين بقف المدينة. وأشكر أيضا المهندس السيد عزت العبادلي عبر قناة عباقرة دولة التلاوة وشكر الله سعيكم جميعا.